بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم اعزائنا المشاهدين في حلقه جديده. حلقتنا النهارده هنتكلم على علاج تليف الكبد في سنه 2020. احنا كنا عملنا حلقه قبل كده في سنه 2017. هعرض لكم حته صغيره من المقدمه بتاعتها عشان نشوف ايه اللي كان نقوله في 2017، او مش اللي احنا بنقوله بقى، اللي الحقائق العلميه بتقوله، وايه اللي حصل عليه تغيير وتعديل في سنة 2020. هتابعوني ولكن بعد الفصل. طيب، هعرض لكم دلوقتي الجزء اللي احنا كنا بنتكلم فيه في 2017. كنا بنقول ايه؟ طب يا ترى هو في علاج لتليف الكبد؟ الحقيقة لا. واي حد يقول لك ان في حقن تتاخد بتاعت تليف الكبد اللي بيضحك عليك. طيب دلوقتي ايه اللي جد؟ هي الابحاث والفايبروسكان اللي هو جهاز عظيم جدا بيقيس نسبة التليف على الكبد او نسبة الالياف اللي على الكبد، وفي طلع منه زي ما احنا قلنا نسخة حديثة بتشوف نسبة الدهون كمان اللي على الكبد. غيرت لنا الحقيقة مفاهيم كتير، وابتدينا نعرف ان علاج تليف الكبد ممكن، بس بشرطين. اول شرط ان انت تلاقي السبب بتاع تليف الكبد وتعالجه. واسباب تليف الكبد اللي ممكن تتعالج هي عديدة. مثلا لو واحد عنده فيروس سي وعالجنا الفيروس وقضينا عليه خالص، لو واحد عنده فيروس بي نشط وقدرنا ان احنا نديله علاج يمشي عليه بانتظام ووقف نشاط الفيروس، لو واحد بيشرب كحوليات او بياخد ادوية باستمرار من الادوية اللي بتأذي الكبد اللي ممكن تسبب تليف ووقف الادوية دي ووقف الكحوليات، لو واحد عنده التهاب مناعي في الكبد وابتدى الالتهاب المناعي ده يتظبط وياخد علاجه والالتهاب في الكبد يتحسن، لو واحد كان عنده مشاكل في الدهون على الكبد، ده مشهور قوي دلوقتي دهون على الكبد، وقدرنا ان احنا بالعلاج وبالدايت ان احنا ننزل الدهون اللي على الكبد ديت وندي ادوية تساعد في نزول الدهون وتساعد في تقليل الالياف. كل ده في الاخر بيؤدي الى تحسين نسبة التليف. واحنا شفنا بعينينا ناس كانوا طالعين في الفايبروسكان F4 دي ان هي مرحلة تليف الكبد، ومع ان هو اخد علاج لسبب التليف لقينا ان هو ابتدى ينزل للدرجات الاقل F3 وF2 وF1 كمان. طيب دي اول سبب، يبقى اول حاجة، دي اول متطلب ان هو يكون ان احنا نكون عرفنا ايه سبب تليف الكبد ده وعالجناه. المتطلب التاني ان هو يكون التليف في مراحله الاولى، يعني ما يجيش في واحد عنده مراحل متقدمة قوي في التليف، يعني عنده استسقاء في غيبوبة عنده نسبة الصفرة عالية، واقول ده انا عايز هديله اعالج السبب، ولما اعالج السبب الكبد هيرجع طبيعي تماما. الكلام ده ما ينفعش، لكن ممكن يستفيد الى درجة. يعني مثلا لو هو عنده تليف غير متكافئ اللي هو زي ما احنا قلنا معاه استسقاء مع صفرة مع غيبوبة متكررة واخد علاج السبب بتاعه سواء كان فيروس او غيره زي ما اتكلمنا، العيان ده ممكن يتحول من مرحله التليف الغير متكافئ الى مرحله التليف المتكافئ، لكن صعب ان التليف يروح في هذه المرحله. طيب دي اول حاجتين احب اقولها لكم. تاني حاجه مهمين قوي، الناس اللي بيطلع عندهم في نسبه الياف في الكبد اكتر من F2 يعني F3 او F4 احنا اتفقنا ان هي التليف، الناس دول بيحتاجوا ان يتعمل لهم متابعه مستمره، لان بعض الناس سواء بالذات اللي عندهم فيروس سي بالذات واخد علاج الفيروس والفيروس راح، بيهمل جدا عمليه المتابعه، والحقيقه ده بيدخل بعد كده في مشاكل. فمهم قوي العيان بتاعنا ده اللي هو عنده نسبة الياف في الكبد F3 او F4 ان هو يتابع معانا كل 3 شهور. كل 3 شهور بنعمل ايه؟ احنا بنعمل التحاليل بتاعتنا لوظائف الكبد، وظائف الكلى، صورة الدم، درجات الاورام الفيتو بروتين، وبنعمل الموجات الصوتية. ده ضروري يتعمل كل 3 شهور عشان لا قدر الله لو في اي مضاعفات نلحقها في اولها، وبالذات طبعا اهم مضاعفات هي اورام الكبد. اورام الكبد لو اتلحقت وهي لسه صغيرة اقل من 3 سم بيبقى علاجها سهل جدا، سواء عن طريق العلاج بالميكروويف او بالتردد الحراري او بالحقن الكيماوي. زي ما احنا هعرض لكم دلوقتي الرابط
بتاع فيديو علاج اورام الكبد هتشوفوه قدامكم دلوقتي، تدوس عليها هيقول لك كل حاجه عن علاج اورام الكبد. ايه تاني؟ لو عنده استسقاء ولا حاجه برضه نقدر نديها علاج نظبطها. من الحاجات برضه المهمه انها تتعمل بشكل دوري منظار المعده، وما استناش لغايه ما العيان ده ان هو يتقيأ دم، لا انا اعمل منظار المعده واشوف لو الراجل ده لو عنده دوالي صغيره ممكن اديله دواء يمشي عليه باستمرار عشان يمنع الدوالي دي انها تكبر. ولو الدوالي دي متوسطه الحجم او كبيره في هذه الحاله ممكن نعمل جلسات ربط عشان نصغر حجمها قوي ونقضي عليها، بالتالي ما تبقاش مصدر تهديد حياه العيان ده ان يكون له قيء دموي بعد كده. طيب هل مفيش حل نهائي لمريض التليف الغير متكافئ ده ان هو يتخلص من المعاناه دي؟ في حل طبعا، اللي هو زراعه الكبد. وزراعه الكبد ده ما بقتش حاجه صعبه دلوقتي، نتائجها فوق ال90%، بس بشرط ان العيان ده يكون يصلح للزراعه، وده طبعا اللي بيحكم عليه الطبيب المعالج. في هذه الحاله احنا بنشيل الكبد اللي هو المتليف ده ونحط كبد جديد، العيان ده بيرجع طبيعي تماما سليم تماما. بس طبعا لازم بيمشي على الادويه المثبطه للمناعه عشان تمنع ان يحصل طرد للكبد ده. اتمنى يا جماعه تكونوا انبسطتوا من الفيديو ده. طبعا لو عجبكم بتعملوا لايك، واللي لسه ما شرفناش بالاشتراك في القناه يسعدنا طبعا يشترك في القناه ويفعل زر الجرس عشان كل ما ننزل فيديو يشوفه. واشوفكم في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.